شلون انجح بالفيزياء واني ثالث متوسط دفعة 2026؟ اول شيء لازم افهم انه المسائل عليها من 40 الى 50 درجة بالامتحانات الوزارية والتمهيدية، وكذلك الحفظيات عليها من 50 درجة الى 60 درجة. بالنسبة للمسائل، عندنا اهم الفصول اللي جاية 100% هو الفصل الاول قانون كولوم، والفصل الثالث التوالي والتوازي، والفصل الخامس مسائل القدرة، والفصل السابع جميع المسائل. ذني المواضيع اذا ضبطتن، هاي اول 40 درجة صارت بجيبك ان شاء الله. اما بالنسبة للشرحيات، فعندك اول خمس فصول زائد وزارياتها زائد اسئلة الفصل تحصل بيها 70 اذا ضبطتها بشكل كامل. كل ذني وين تلقوهم طلابنا الاعزاء؟ تلقوها بملازمي اللي هي مرشحات الفيزياء، وايضا بقية المواد مقسمها لك، الوزاريات وحد والشرحيات وحد والمسائل وحد. كل فصل عازل لك تعاريفه وحد، تعاليله وحد، حسب التقسيمات الوزاريه. اللي يحب يحجز عليه يراسلنا على رقم الواتساب الظاهر امامك، راح توصل لك لحد باب البيت بسعر جدا مناسب. اذا تحبون نشرح لكم باقي المواد بهذا الشكل وبهاي الطريقه، كتبوا لنا بالتعليقات "استاذ استمر". وايضا اشترك بقناتنا على اليوتيوب، اسم القناة الاستاذ علي محمد، وتابعنا على التيك توك، وايضا شارك هذا المقطع حتى انت تستفاد وغيرك يستفاد. خير الناس من نفع الناس. تحياتنا لكم.